كتفطر ولا كتغدى؟ بجوج. هناك فرق. كتفطر ولا كتغدى؟ بجوج. هذيك، ولكن كنتمنى في الوقت حيت كيما كيعرف شنو يعمل، قريب كيحمروا لينا الوجه. كنعطيه الراي ديالي، كيعطيني الراي ديالو في القراية، حيت انا واخا كنت كنقرا يعني بحال كنت كنضيع الوقت الصراحة. ما كنمشيش للمدرسة الاولى كنغيب، وانا ما بقاش ما خصنيش تبقى لي داك الصورة بلي انا كنطلع وما كندخلش وداك الشيء. ما كنمشيش للمدرسة الاولى كنغيب، وانا ما بقاش ما خصنيش تبقى لي داك الصورة بلي انا كنطلع وما كندخلش وداك الشيء. يلا.